البيتزا كتير كتير طرية، هنا ممتازة جدًا، فعلًا البيتزا هي وصفة مميزة ومبعثة للسعادة. البيتزا من أكتر الوصفات اللي بترفع المعنويات، فهلأ إجا وقت تحضير أطيب وألذ بيتزا. جهزت مكوناتي لحضر عجينتي المميزة للبيتزا والغنية بالنكهات الطيبة. شاركت معكن قبل هيك وصفات كتير لعجينة البيتزا وطرق كتير، ولكن هاي المرة العجينة مميزة جدا، والحلو فيها انه هي تنفع لكل انواع الفطائر والمعجنات، فهي رح تفيدكن، تنفع للحلو وتنفع كمان للحادق. تحضير البيتزا بالنسبة لإلي دايمًا بيكون ممتع، وباحس إني باضيف دايمًا لمستي الخاصة بكل خطوة، حتى بتحضير العجينة نفسها. فأنا لمّا بيجي باحضّر العجينة، بوصل معها لمرحلة تقريبًا العجينة هتكون مرتاحة من قبل ما توصل لمرحلة التخمُر، من كتر الخطوات اللي هي رح تمر فيها وبدون ما أحط إيدي، يعني بالبداية كله رح نستخدم المعلقة. بعد ما ضفت للخميرة المي الدافية والسكر، ضفت كمان البيضتين، رح يخلي البروتين بالعجينة عالي وهتلاقوا انه قوامها حلو جدا جدا. ضفت زيت الزيتون بيعطي نكهة وكمان بيعطي طراوة للعجين. ومكوني السحري اللي أنا بضيفه لكل العجائن هو قشطة الحليب. قشطة الحليب عن جد من أكتر المكونات المميزة اللي انتوا ممكن تضيفوها للعجينة وتعطيكم مستوى طراوة، مستوى نكهة كمان غنية أكتر من الحليب نفسه وأكتر من الزبادي. جربوه بهاي الإضافة، هتلاقوها إنه هي إضافة سحرية جدا ومميزة للعجينة تبعكن. العجينة تبعي أنا بضيف فيها الدقيق بشكل تدريجي، فأنا بعد ما خلطت المكونات السائلة ضفت جزء من الدقيق وبالمضرب اليدوي رح أعمل بهاي الطريقة بهاي الحركة، هذا رح يساعد على تفاعل الجلوتين بشكل أسرع. رح أضيف هلأ جزء تاني كمان، ورح دخل هلأ المعلقة الخشب لأنه المضرب ما رح يفيدني، ورح بلش إني أنا أخلطهم بهاي الطريقة كمان. كل ما انتوا زودتوا المدة أكتر هتحسوا إنه العجينة رح ترتاح بشكل أسرع. لازالت العجينة طرية وبنفس الوقت لسه ما تشكلت، فرح كمل بإضافة الدقيق. رح ضيف هلأ الملح، يعني الملح دايما أنا بضيفه بالآخر لحتى ساعد الخميرة إنه هي تتفاعل بشكل أسرع. وبلش كمان قلب. خلصت مرحلة المعلقة، رح ندخل بقى على الإيد. العجينة لسه بتلزق ولكن هي بدأت تتشكل معي. رح ضيف كمان دقيق لأنه هي التلزيق اللي فيها لازم يكون تلزيق خفيف ماله تلزيق قوي. وطبعا أنا ما رح أحكم على العجينة، أنا بعد ما لما بغسل إيدي وبعدين برجع بشوف أنا القوام اللي أنا وصلت له ممتاز ولا لأ. أنا بالنسبة لإلي هذا القوام ممتاز جدا جدا. شايفين هاي التلزيقة؟ تلزيقة ممتازة جدا. رح أحط على إيدي زيت عادي، أي زيت، مو شرط زيت زيتون، زيت عادي نباتي. ورح بلش إني أنا لم العجينة وبنفس الوقت أنا رح أقلبها. رشة الزيت رح تساعدني إنه العجينة ما تلزق بإيدي كتير. تانيا رح استفاد إني أنا نظف الطبق اللي أنا عم بعجن فيه. لازم وأنا عم بشتغل وأعجن الطبق يوصل لمرحلة يبقى نظيف جدا وعم يلمع ما في أي دقيق أو عجينة لازقة. طبعا أنا بعد ما حطيت رشة الزيت لو حسيتها إنه هي محتاجة رشة دقيق لحتى يكون قوامها ممتاز، فهذا بيبقى تقديري وبالنظر. هلا رح ضيف معلقتين كبار زبدة. فيكن تستغنوا عن الزبدة وتستخدموا السمن، بس الزبدة بيبقى نكهتها طيبة. فأنا رح دفيها بإيدي مثل ما انتوا شايفين، وبعدين رح بلش إني أنا أبدأ أخلطها مع العجينة نفسها. طبعا ببداية لما بتخلطوها مع العجينة رح تحسوا إنه شكل العجينة صار غريب، ممكن تفتكروها إنه هي خربت منكن، بس
استمروا بالعجن لحتى توصلوا إنه هي تندمج تمامًا مع العجينة، رح ياخد وقت شوي ولكن هتوصلوا لنتيجة بالآخر. نعمل مسحة زيت وهيك العجينة ممتازة جدًا جدًا. إذا انتم مشيتوا على هاي الخطوات بالضبط رح توصلوا لعجينة ناجحة ممتازة طرية جدًا، عن جد ما رح قلكن قد إيه هي طرية، هي رح تكون متل القطن هيك متل الغامق. رح غطيها بكيس أول لحتى أحافظ عليها وما يطلع قشرة، وبعدين رح غطيها بالغطا تبع الطاجن ونتركها على جنب ترتاح. بهذا الوقت رح حضر الصلصة، ومن اللمسات المميزة اللي أنا بحب ضيفها للبيتزا تبعي الصلصة. الصلصة هي بتضيف نكهة كتير طيبة للعجينة القطنية اللي نحن حضرناها. هي عبارة عن طماطم وفلفل أحمر اللي هو الحلو، وكمان بصلاية وكم سن توم، حطيتهم بالفرن انشووا، بعدين طحنتهم بالخلاط وطلع معي هي الصلصة الرهيبة. تبلتها بالبابريكا، بودرة ثوم، بودرة بصل، شوية زعتر خفيفين، الأعشاب العطرية بتعطي نكهة كتير طيبة، زيت الزيتون، وآخر شي رشة العسل لحتى تعدلي حموضة الطماطم. وقت قصير وقياسي جدًا العجينة ارتاحت وارتفعت شايفين، رح بلش إني أنا لم العجينة وبعد هيك رح بلش بتشكيلها بالصواني. عن جد أنا باستمتع بتحضير البيتزا بشكل رهيب، بتعطيني هيك إحساس بدفء البيت ودفء العيلة وريحة العجين بالبيت، إحساس عن جد كتير كتير حلو وبيعطي راحة نفسية. مسحة خفيفة بالزيت للصينية وبعدين ببدأ أحط العجينة لحتى أفردها. إذا حسيتوا إنه هي ما عم تنفرد معكن بسرعة اتركوها دقيقتين وبعدين ارجعوا فردوها حتنفرد بكل سهولة. وهي الطريقة أنا متبعتها إلي فترة لحتى استفاد من أطراف العجينة وما يتبقى منها شي وتتاكل كلياتها. متل ما شفتوا أنا رفعت العجينة لفوق لحتى استفاد من الأطراف. لما ببدأ أحط الصلصة بوصل للأطراف، لأني أنا دايما بشوف البيتزا أطرافها ما فيها أي شي، وكتير من الولاد بتلونوا ما بيحبوا ياكلوا الأطراف لأنه هي فاضية، فأنا رح استغلها كلياتها أفضل استغلال. حطيت شيدر مبشور تحت فوق الصلصة، وبعدين رح بلش إني أنا أضيف البسطرمة. نكهة البسطرمة بالبيتزا خطيرة جدا جدا، فرح أبدأ أحط شرائح البسطرمة. قولولي بالتعليقات انتو شو أكتر نكهة بتحبوها وشو أكتر نوع بيتزا بتفضلوا إنكم تعملوه بالبيت. مثل ما شفتوا الأطراف كلياتها شديتها وطبقتها هيك بهاي الطريقة، رح تلاقوا إنه هي من جواها هتصير كل حشوة البيتزا. دهنت إيدي دهنة بزيت الزيتون ورح بلش إنه أنا الأطراف اضغط عليها وامسحها لحتى ما تكون منفوشة كتير. رشة زعتر طبعًا رح تكمل النكهة الحلوة للبيتزا، وعن جد ما بتحلى البيتزا بدون رشة الزعتر الخفيفة هي. هلأ الفرن طبعًا أنا قبل ما أبدأ بالفرد محمية الفرن على أعلى درجة حرارة، رح نحط الصينية بأعلى رف يعني 6 7 دقايق بالكتير هتلاقوها هي جاهزة. وهي الطريقة التانية أنا كمان باستخدمها للبيتزا، بإني بقلب الصينية وبفرد عليها العجينة وبعدين بضيف عليها الإضافات اللي أنا بحبها. طبعًا أنا لازم دايمًا أعمل نوع صينية بتبقى نباتية ما فيها أي لحوم، للأشخاص اللي بيحبوا البيتزا اللي هي بتبقى مارجريتا ما فيها أي إضافات لحوم بتبقى سادة عن جد بيبقى نكهتها مميزة، وبلس إنه هي بتكون عجينتها كتير رفيعة وخفيفة. وآخر عجينة صغيرة هيك بتتبقى معي ببقى عاملة حسابي إني لازم أعملها بالزعتر. حطيت الزعتر الأخضر وبعدين ضفت زيت الزيتون، حسيت شوي زيت الزيتون كتير زيادة فزودت شوية زعتر لحتى يكون القوام متناسب، رشة من الموتزاريلا وبعدين راح دخلها الفرن.
أول صينية صارت جاهزة وطلعت، وبمجرد ما أبدأ بتقطيع البيتزا هتلاقوا إنه الصينية بتخلص فورًا، كل العيلة بيبقوا مقبلين وسعيدين جدًا. البيتزا كتير طرية، شوفوا كيف عجينة ممتازة جدًا، وفكرة إنه انتوا لما تخلوا الأطراف مطوية فبتلاقوا عجينة البيتزا من جواها عن جد رح تاكلوها ما رح يتبقى منها شي أبدًا، شوفوا كيف أخدة لون من تحت وبنفس الوقت طرية. نصيحة مني أول ما بتطلع من الفرن غطوها دقيقتين وبعدين ابدأوا بتقطيعها، هذا رح يعطيها طراوة عالية جدًا. بدأت أقطعها ووزع لأفراد العيلة وكأني فاتحة مطعم بيتزا. فعلا أنا باليوم اللي بحضر فيه البيتزا بحس حالي إني أنا صاحبة مطعم وقاعدة عم حضر البيتزا، بحس قديه هن بيبقوا سعيدين وهن عم بيحضروا البيتزا كل يوم كل دقيقة لكل حدا، نكهات مختلفة، ناس كلها بتمشي وهي مبسوطة بعد ما هي أكلت البيتزا. فعلا البيتزا هي وصفة مميزة ومبعثة للسعادة. خلصت من تحضير البيتزا لعيلتي، بتمنى يومكن يكون مليء بالمتعة والإبداع. شاركوني تجاربكم بتحضير البيتزا.